les clients de tonnes, d'accord? C'est-à-dire qui ont une provision. Ça dépend, d'accord? Le taux de la provision. 50%, 100%, donc une perte 100%, 10%, 40%, mais ça dépend. La deuxième étape, ou bien le deuxième type de provision, c'est les provisions pour risque et charge. C'est pas d'accord, on n'a pas seulement la provision pour classe 3, c'est les clients, mais aussi on a les classes 2 et classe 3 aussi. Pourquoi? Parce qu'on a les titres et les valeurs d'accord de placement. Les clients appartiennent dans classe 2 et les autres qui appartiennent dans classe 3. La différence entre les deux, on explique après. شنو هو الفرق ما بين هذوك ديال كلاس 3 وشنو هما ديال كلاس 2. منين تنقولوا حنا ديال كلاس 2 c'est-à-dire les immobilisations. comment شنو هما les immobilisations qui n'ont pas circulé اللي ما كيتسيركيلوش. حنايا مثلا درنا كرينا واحد لا سوسيتي او bien on dit la société parce que on a des associés. Mais quand on dit société, فيها شركاء, d'accord? هذوك الشركاء أنا دخلت في 15%, 10%, 50%, الآخر 6%, واحد 7%. دونك هاد لي تيتر هادو الأسهم باش حنا صيبنا هاد المقاولة واش كيبقاو يتباعوا ويتشراو؟ لا, داكوغ ثابتين ستابل هما راس المال ديال المقاولة. كل واحد باش ساهم, داكوغ؟ هذيك راس المال ديال هذيك المقاولة مثلا 100 مليون. هذيك 100 مليون مثلا عطيت فيها 15 مليون تاع 20. ملي تنقول انا 20 15 مليون شنو ديك النسبه ملي كنجيبوها ما كتجيش هكذاك عشوائيه. حنا سا ديبون لو كابيتال داكوغ ديال واحد لا سوسيتي بلوتو. دونك واحد لونتربريز اللي هي اكس اللي هو عندنا مثلا 1 مليون دو درهم. دونك هاد 1 مليون دو درهم غادي نقسموها. مثلا انا الا ساهمت في هاد المقاولة في هاد الشركه دخلت شركه فيها, يعني انا داخله بواحد النسبه بشحال غادي ندير مثلا 25 250 الف درهم. دونك هاد 250 الف درهم شحال هي في المية باش غنعرف بشحال دخلت انا. شحال كومبيان سي دونك انا الا دخلت ب 25 مليون وحنا هاد الشركه هادي دونك راس المال ديالها هو 100 مليون. اذا بشحال دخلت انا باش غنعرفها؟ 10. كاش كنديروا؟ كنشدوا 250 الف درهم وكنقسموها على 1 مليون دو درهم وتما كتعطينا النسبه, داكوغ؟ دونك هذاك لو بورسونتاج اللي انا كنساهم به كنقسموه على لو كابيتال توتال. دونك هذاك لو كابيتال توتال هو اللي كيبقى عندنا حنا, هذا هو لو كابيتال توتال. واحد غيدخل مثلا 500 الف درهم, شحال غيدخل في نظركم؟ 50%. واحد باش غنعرفوا ديك 50% كنشدوا هذاك لاصوم وكنخدموا على هذاك المونطون اللي كيعطينا هو اللي ضروري كيعطينا 0.، هذيك 0.، هي اللي كنرجعوها اون بورسونتاج. فهمتوا شنو هي؟ هادو كيتسماو ايلزون ابارتيان دون كلاس 2. بالنسبه لي كلاس 2 ني با داكور شناهي سيركولي اللي ما كيسيركيليوش. شنو هي ما كيسيركيليوش؟ سيتادير ما كيتحركوش يعني هما ثابتين. كيجي كيلكا انا مثلا دخلت في هاد 25%, دونك هاد 25% اشنو كتعطينا؟ كتعطيني انا ان جور جي بوزوان دارجون, محتاج للفلوس, داكوغ؟ غنجيب واحد حنا مثلا شركاء 5, غنجيب واحد الشريك سادس, ياك؟ غنبيع ليه واحد الحصه من الاسهم ديالي. هاد 25% غنبيع ليه مثلا 10%. دونك بشحال غنولي داخله انا؟ بقيت داخله انا غير 15%. هاد 10% حتى هما كيبقاو ستابل, يعني ماشي دوك الاسهم اللي كيتباعوا وكيتشراو. فهمتوا؟ هادو كيتسميون ابارتيان دون كلاس 2. دابا حنا ملي غنديروا لا كوريكسيون دي فوا غادي نسجلوهم كلاس 2 ودي فوا غادي نسجلوهم كلاس 3. كلاس 3 اشنو كنقصدوا بهم؟ كاينين بحال لا البورصه كاينين شركات, داكوغ؟ هما يا سولمون ايزون سبيسياليزي. فاش سبيسياليزي سولمون بور لاشا اي فون ديال الاسهم. لا الاسهم هذوك الاسهم لا الدوفيز بوحدها, سي اون بارل بور دوفيز